سلام البنات، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير. في هذا الفيديو حبيت نعمل همبرغر بصح ب la sauce faite maison. La sauce هذه نمشي نوجدها معاكم دغوا، واني موجده كامل les ingrédients كما هم يبانو تاع l'hamburger. Donc نبديو في la sauce بلا ما نطول عليكم. نعملو soit هذا soit ن utiliser yaourt nature. انتي ناس ما تحب، انا كان عندي هذا donc نمشي ن utiliser ه. جبن طبيعي طازج واحد، تينا حسب la quantité اللي تحبها. عملنا واحد هكذا، من بعد نزيدو زيت الزيتون. انا نعمل عيني هي ميزانيتين، تعمل معلقه كبيرة à peu près هكذا. نضيفو فيها معلقه تاع العسل، هكذا. نزيدو فيها شوية ملح، une pincée هيدا تاع الملح. تحب تزيد فيها التفاوه تنجم تزيد فيها التفاوه، و même الخل. انا ما نزيد لا تفاوه لا خل، نحبها هيدا parce que كي ياكلوها الدراري صغار هكذا خير. Donc نخلط كلشي مع بعض. شوفوا البنات كيفاش ولات، تولي كما المايونيز à peu près. هادي pour éviter المايونيز الدراري الصغار هكذا. En plus de ça بالتفنين bien sûr حبيت نشري الخبز واجد parce que fin de semaine بلا ما يكون عيان، donc شريت الخبز تاع l'hamburger واجد. نحلوه مع بعض.